ايه يا مدام؟ وات؟ ايه مدام مش عاجباكي؟ مدام ايه؟ انا شخص زيك زيي. ايوه مش بني ادم. انا راجل. انا اسف الشعر نخش في الموضوع. وات؟ ان انا جاي استرزق. انا يعني ايه استرزق؟ بيع تخدير، تموين. إيه مالك بتعمل ليه تانيين كده؟ طبق بقالك 5 ايام. يعني ايه مطبق؟ معلش يا سعد صبحيني. طيب استنى ابيع لك حاجه. ايه ومان انت عايز مني ايه؟ اصبح اصطبح. يعني ايه اصطبح واصطبح؟ دي انت عايز ايه مني؟ ابعد عني. يا مدام سعد صبحيه. صبحية صبحيني. مين صبحية؟ انا ما اعرفش صبحية. انت مش عايزه. ابعد عني، انت لسانك ليه تقيل انت مش كده؟ عايزه تشتري تقولها لك هديه. وليه مين يا ابني 60 كام؟